33 727 000 dirhams 642. 103 727 642. وحاضرين معنا الناس ديال القانون وتيعرفوا ملي واحد تيقول واحد الرقم تيكون مسؤول عليه بالحجاج والفاكتورات ديالو. الناس يعرفوا بان ملي تنقول شي حاجة خصها تكون مضبوطة. زيادة اللي باقي 3 او 4 ديال الملفات اللي باقي ما تحكموش ديال اللعابه اللي داعيين الحسن اللي باقي في الاستئناف داز la première ودابا عاد غادي يدوزو. donc يمكن غادي نفوتو les 103 millions 727، 10 ديال المليار اللي تتسال الحسنيه اليوم. 300 مليون ديال الشهريات اللي ما كانوش مخلصين، وخلصنا les primes de match اللي ما كانوش مخلصين. و la FIFA و la fédération والمحاكم يوميا وحنا عندنا المشاكل ديالهم. donc لليوم في 31 غشت ما كاينش لاعب اللي تيسال ريال، لا من les primes لا من المليار و600 ولا من الشهريات ديالهم. ما كاينش واحد في النادي اللي في وسط الملعب ولا اللي مع السكيتيوي، سي السكيتيوي ولا المرافقين ديالو او الكاتبات او شي واحد، ما كاينش واحد اللي تيسال ريال. سبقنا باش نخلصوا الاتفاقية الاولى اللي درنا، وهو اللي لقينا احنا غادي نلقاو الحل كيف دابا لقينا الحل ديال هذاك الشيء اللي تيتسال les litiges sportifs اللي تقريبا 3 المليار اليوم، 3 المليار ديال les litiges اللي دازو في المحكمة، 3 المليار. وتنبغيو الناس نمشيو نبيعو ونشريو اللعابه. باش غادي نشريوهم؟ انا غادي نفسر بان المشرى ديال اللعابه عنده شروط. الا بغينا نخدمو طريق القانون ونطبقو جميع الواجبات اللي عندنا مع la FIFA.